وليضربن بخمورهن على جيوبهن. هذه دلت على ان المراد مواضع الزينه. طب القلاده اهي. وبعدين بقى اظن احنا بنشوف الستات بقى المستهترات لما يعملوا الفتحه بتاعت القبه لحد فين؟ لحد كده، ويبينوا بقى اللي يبان ده اهو. خمورهن على جيوبهن. وشوف كلمه وليضربن دي، شو التعبير القرآن. الضرب ده ايه؟ وضعه بشده، مش تجيب الطرحه كده وتعملها كده يعني بس كده عشان الهواء بس يعملها كده، ده تربطها ربطه كده علشان ما ايه؟ يضربن بخمورهن على ايه؟ الخمار غطاء الراس. ولذلك سيدة عائشه قالت ايه؟ رحم الله المهاجرين. لما نزلت الايه دي ما كانش عندهم خمار طويل، شقوا المروط بتاعتهم وعملوها عشان يضربوا ايدام. ولذلك قال الاعلى يضربن بخمورهن، الادنى يدنين عليهن من ايه؟ من جلابيبهن.